أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. آلان وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وفاطرنا من الشاهدين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على جميع نعمه وآلائه ومننه ما ظهر منها وما بطن. إخواني الأعزاء، سلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته، وتحية من عند الله مباركة طيبة. إن شاء الله إخواني الكرام، في هذه المداخلة الكريمة والمقتضبة نحاول نتسولغ حول موضوع نهاية فرعون. كيف مات فرعون، بل كيف يموت الفراعنة، يعني كيف تنتهي العصاة والعياذ بالله، العصاة المصرين على معصية الله عز وجل. ماشي تجو نهاية نسن، ماشي تجو ثمتان نسن. ربي سبحانه وتعالى يشانغ يعني نموذج في القرآن الكريم بفرعون. ربي سبحانه وتعالى شيء أولاية تعزم غماره في سورة يونس. يقول الله عز وجل: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. طبعا أمشي نحفظ في قصة سيدنا موسى عليه السلام أنه خرج بقومه إفغمتد القومس حتى وصلوا إلى مشارف البحر. طبعا ربي سبحانه وتعالى يمر سيدنا موسى عليه السلام يمرت أن يضرب البحر بعصاه فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. ربي سبحانه وتعالى يمرت الناس ووت البحر فيشقص البحر. ربي سبحانه وتعالى استفغز يبرد سيدنا موسى يعني في البحر. طبعا فرعون يرقب مني لسذاجته وبلاهته، يتبع انتد القومس وتفل في تلك السبل، في تلك الطرق لأن ربي سبحانه وتعالى أصلا يشقصنت سيدنا موسى وجي انت. إذن رب ديني: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا. اسم الحالتني لحظتني فرعون صديغ الله معتدي، صديغ الله باغي، اسمه للي تائب وللي دول ربي سبحانه وتعالى، وإنما صديغ الله يعني مصر على أفعاله، على جرائمه، على بوائقه. أدين ربي سبحانه وتعالى حتى إذا أدركه الغرق. سيد ربي سبحانه وتعالى يعني أما سين يبريدني ألا ضيوض رب العالمين سبحانه وتعالى جيت لا ضيوض الناس في الوسط. فربي سبحانه وتعالى يمر فأمر أن تعود تلك المياه إلى حالتها مرة أخرى، يعني تغد رب العالمين شق لهم طريقا في البحر يبسا يعود يدول داما لمشيته بأمر وإذن من الله سبحانه وتعالى. إذن رب العالمين غادي نحكي مارو لحظة تنجو فرعون وهو يغرق، بالتالي يغرق حتى إذا أدركه الغرق. أو اسم فرعون في تلك اللحظات بالتالي قال: هل إلا مصر على فرعونيته؟ هل ازدغ إلا مصر في الطغيان نص الجبروتس؟ نغيتو بربي سبحانه وتعالى. إذن ربي سبحانه وتعالى غادي يبين باللي فرعون في تلك اللحظات يتوغي يتشهد، يتوغي يستعرف ربي سبحانه وتعالى، يتوغي يدق لرب العالمين حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. السؤال بني إخواني الكرام، هل فرعون لقريت يعني سولس لقريت مخلصا بها قلبه ولا لقريت يتمثل مثل؟
طبعا ماشي نرقب الحلق تيقطعو وسيتبعت السم في قشرة تمنس الضر المحيط بالإنسان. يعني من الضر يعني ضيق الخناق على الإنسان من كل الجوانب. قال يجي تفاصفص ستمتت يعني بنادم هذا يعود درجة الدقة لا تملا تتبرشت. نغم اللي في تلك اللحظات رب العالمين طبعا تلقانا باللي في تلك اللحظات أي شقي أي عاصي أي كافر أي غافل وقتني يخص نقول يغص لي استعرف ربي سبحانه وتعالى، يخص نقول يغص لي شهادي لا إله إلا الله، أدي دول ربي أدي غرت في الدنوبس أدي رقبتي برشانينس. ولكن يمارو بتد الفرق ما بين الضر المحيط الحال تنفرعوا لي كمان السوالغ في الاستمرار. طبعا بالنسبة للضر المحيط في الحقيقة ربي سبحانه وتعالى يتزنتيد رحمة بالكفار، رحمة العصاة، رحمة الفساق. هامي باش كادو شنو وعود في تلك اللحظات التوبة أتستغفر نتغرة ربي يسنوش فرصة مرة أخرى دي عودة النير مرة أخرى اسمع إلى حياتهم الطبيعية. هامي على أمل أنهم يعني أتستقامن أدوفان أدي جوا النبي ده ماشي وعدنا ربي سبحانه وتعالى. ولكن بالنسبة لفرعون في الحقيقة يعني الحال دس يسلم رب العالمين ديس في الحقيقة هي آخر يعني مش قال المرحلة تمجرتها هي الفرصة الأخيرة التي وهبها الله سبحانه وتعالى له. اسمى في علم الله تعالى يتنير الفرصة تمجرتها والفرصة الأخيرة نجي زدوان خلاص. نعم بنادم اللحظات اللي ماشي صارت في الدور المحيط هذه الصعراف هذه غرت هذه توب هذه دولو بريد قاع تنيتش بصح رب العالمين وستيش فرصة للرجوع مرة أخرى. هاني خاطر يعني ربي سبحانه وتعالى يشسر فرص يقبل يعني رب العالمين يشسر زوكازيون شقا ربي سبحانه وتعالى ينبهت يا رب العالمين يعني سكوت يا يخنقت يا يزيرت يا خلاص. طبعا لو الزيارو أو الفرص واللي قيمتي لا ما لا نهاية. ولما طاو ديك الوقت هذا هو ديك قلنا بلاد ماضي هو ديك الحالات خلاص ربي سبحانه وتعالى سيني بالنسبة يشتي ونفع عندك الفرص يعني خلاص جرب غاتشابي ما فيه الكفاية وشي غاتشا لي زوكازيون وتغيز تستغلد وتغيز تبروفيتي خلاص هذه هو ديك درجة الله يسر رب العالمين هذا زي الغص هذه زول الاخرتيا هذه ممتاز سبب ندمو هذه متفضل رب العالمين وغنستوعب إلى هذا إلى هذه الدرجة من غير هذا المستوى خاطر بالتحدي موت يعني ربي سبحانه وتعالى ولراضي غص يعني لا يزول جهنم والعياذ بالله لا يزول إلى سخط الله عز وجل. إذا فعلوا اللحظات من اللي يغرق يقارن ديما هاني خاطر ما نسيول ربي سبحانه وتعالى مش يصير فرص يقبل يقارن ديما ما راضي غرتي ما راضي استعرف على عود ربتي بس ربي يصيح خلاص حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. بتسمى رب العالمين أتوت إن ربي سبحانه وتعالى آلانا وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. وهذا دليل عنده دليل تشريع العلماء باللي فعلا إن تسلس إن مخلصا واللي تنصح واللي تمثل إن حقيقة من أعماق قلبه بس حين رب العالمين لا يمارو التنيد يعني إلى هذا الوقت إلى هذا الظرف هم يجي منش يعني الوقت خلاص يعني مش قارين يا ربي سبحانه وتعالى تورت نتوبت ما تصلحيها رب العالمين واللي قبل في علم الله بالتحدي توت تمتد يعني ولي توب ولي استغفر خلاص يعني قال رب يرجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت سين رب العالمين كلا إنها كلمة هو قائلها. رب سبحانه وتعالى قرن في سورة النساء إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت أنفعوني معه قال إني تبت الآن يغل مدن يعني مش نتبرب بغني الساعات إلى الجاين غير حفظنا توبة نوجي التوبة نسحب من اللحظات نتمتت توبة نكتمتت تروزي تمتت نفرعون تغرت يعني استغفارا تحرير ادني ربي يا ربي يا ربي يا ربي بس ربي سبحانه وتعالى ولي قبل سلسل توت الناس آلانا وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين اسمها لمارو تجريمان تشتوبد مارو التوبد هم التوبد سيقبل هم يكون شي غاتشا فرص سيقبل هم التوبد. طبعا دايما ربما حد يطرح السؤال هل إنا آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل هم إني آمنت أنه لا إله إلا الله. نعم العلماء قالوا في هذه الآية قالوا باللي فرعون دليل يحقق التوبة
هامي خاطر انت يمنسي توغي قال سنين ما علمت لكم من اله غير تغدو يمنسي انت ربي انت الاله نسن سمي يعني كانه باش كذا اجلت لك الاخلاص ولاني امنت انه لا اله الا الله خاطر ممكن يسمع يعني تفهم بلي يقصد يمنس لا ربي فرعون قال رب العالمين لكي غملغ باللي لا اله غير من لم تمس بنو اسرائيل يعني يا ربي لك قصد غا الشتش ولا قصد ديما يكون قصد يقرح التخلاف يعني وهذا تحقيق مش هو إمعان في توبة فرعون. إذا مش غني ربي سبحانه وتعالى تيند هاني ربي ترحم هاني ربي تري معليش غلط معليش مغو معليش يجو فواحش صحامي هاني ربي يسوشيك الفرص في الحقيقة إخواني الكرام رب العالمين يشاسي فرص استقبل وجي سمتوني مش قال خطرت مزوات هي المرة الأولى ربي سبحانه وتعالى أول شيء يزنسي سيدنا موسى عليه السلام إن رب العالمين اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى أبدا يزاس ربي سيدنا موسى سملاحت ويغيس ديال السي استهزا السيسي كمل ربي سبحانه وتعالى وش معجزات سيدنا موسى عليه السلام وش العصا وش اليد هذه كاع باش كديال من فرعون كله رحمة بفرعون رغم أنه يجوياي بتيجي غد بورخس ماذا استحيا من النساء بتيجي المنكر في بني إسرائيل مش كنرقب رحمة ربي سبحانه وتعالى تلاحق كل أحد وتطال كل أحد ولو كان فرعون الفراعنة ولو كان يعني جبار الجبارين ديما ربي رحيم سبحانه وتعالى. إذا مشي نغزنا سيدنا موسى كمل ربي أيده بالمعجزات معهم اللي قاعوا يتجسسوا اليومين وليدوا بريد ربي سبحانه وتعالى كمل تخيل يشس العذاب الأدنى ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون يعني رب العالمين يسكت يخفيف بعد ربي تزير السيسي ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون يبدأ يصرب بسقحت سجفاف ولا غير ساقيد هذه السرسيمانس طبعا في كل مرة يتشنو عود كل مرة تزير غس أمشي نحكي ربي أصلا سيدنا موسى سخرتنا يا موسى كما رب العالمين غادي يفرج غفنا بات ربي يفرج غفنا لكان غنتوب لكان غندولو بريد لكان غنستغفر لكان غنسامح ميدان ان بد الظلم من بني اسرائيل ياتي وعود ماشي نرقد في الدور المحيط ولكن امر ربي سبحانه وتعالى غادي يشمر غادي يفرج فرعون غادي يعاود غادي يولي فلما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني اسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون كل ما رب العالمين تزير يعني سيدنا موسى دي غرت هذيك شوف رب العالمين غرس هذي تولي رب العالمين طبعا نعم هو حليم نعم هو رحيم خلاص يا تلقى حديك الطرف يمنس يشوف ربي فرص ولي غس أقدر رب العالمين سبحانه وتعالى يأخذه أخذ عزيز مقتدر إذا ربي يزنس القحط الجفاف كمل دخك واليوم يكمل ربي الطوفان فأصلنا عليهم الطوفان والجرادة والقملة والضفادع والدم آيات مفصلات في كل مرة ربي سبحانه وتعالى يسقوا يصدر وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها كل ما غسوش ربي كتلايس تقور توعر وجن تنصر أقلين ربي سبحانه وتعالى فلما آسفونا خلاص إلى درجة نأسفوا بها عليهم درجة لأن خلاص يا مشقة درجة تقور ولو القصحن يعني بين العباد واللي العون أدري قني ما نسن إذا أختنا الدس اسمت التسيتين ربي سبحانه وتعالى الدس العذاب الدس الهلاك الدس الدمار النهائي نسأل الله العافية اسمه اللي حكى ربي توت فرعون هو ما يفعله الله بجميع العصاة حتى يبنى اللي خاصة بفرعون ربي يتشرد نموذج يعني لن يجور نديس مدن قبل فرعون وبعد فرعون تصدير مثل الذي يجور نديس إلى قيام الساعة إذا الدولة اللي فرعون يقول الله سبحانه وتعالى حتى إذا أدركه الغرق القدس خلاص قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين إن يصب ديما فكرة وتليت آلانا وقد عصيت قبله يعني همت جلالي مارو لماذا إلى الآن همت توبة تقبل هامي يكون شي غاش فرص يكون وزنغاش وغاش ذكر آلانا وقد عصيت قبله وكنت من المفسدين سبحان الله دخلني يعني تعاودنا يعني عن بعض الفراعنة كهتلر مثلا ستالين لينين تعاودنا سبحان الله في مذكراتهم باللي صار سبحان الله مواقف تشبه موقف فرعون تعاودنا ستالين أظن يليس ستالين تحكى غص
أنه في لحظات الموت رغم أنه شيوعي قتال سفاح ينغو في حياته أكثر من 40 مليون إنسان صلى الله العافية، يتوغ لحظات نتنتين تستعون كان يشير إلى السماء ضاد الصمويل وجنة يسمى كأنه يتوحد ربي. وفعلا خاطر ميت عصر ميرقب الملك الموجات الطوانس ميرقب اللي يزال لخرت خلاص اللحظات يخصنا ولا لسه سيماس الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام أي الطغيان الجبروت كل هذه الصلاة لسه صمينا لسه سينيسان ماشي نقال فألقوا السلام يبدأ يتحاول أن يبرر ما كنا نعمل من سوء أسينا ربي سبحانه وتعالى بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. إذن رب العالمين بعد من نسيني فرعون فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. ربي سبحانه وتعالى ينجى فرعون ماشي إذا كان رقب في الصورة ربي سبحانه وتعالى ينسى نجر يعني باش كتكون لمن خلفك عبرة. ولكن السؤال هل الفراعنة والمسند يعني بعد فرعون هل لن يعتبرون به؟ هل بين موعظة من فرعون؟ ربما لن يعني لن يجاوبنا بريدس ولكن يعني ولاقوا نفس المصير. وبالمناسبة إخواني الكرام أنني باللي الفرعنة هي درجات باش نقر بالله والمصير أو النهاية هي خاصة بفرعون وإنما في الحقيقة دعوا سيجور في طريق الطغيان والظلم والبغي والإصرار الصار هذه مت بنفس موتة فرعون. يبقى طبعا قضية دي ديجري قضية درجات طبعا فرعون ديك الدرجات إلا وسع على كل حال يزد بعد فرعون إذا باصت في الفراعنة اسمها إذا باصت السنات مش نغن هتلر التلميذ مثلا ماو تسي تونغ إنه يعني تجينا هنا نولي تجي فرعون الحياة إلا وسيو دون فرعون انت في الحقيقة يجرب ريدس صح أقل فرعانة من فرعون صح التعبير سنت باللي أدي يعني سيلاقي نفس المصير دبريد النيات السنن طريقتني بتسي ربي سبحانه وتعالى سيزارو غد ذكرا باتي يغول بالموعظة الحسنة السوحدي الملاح تمشي نقر خلاص فتبارك الله بتلاش تبدا يمارو مسلسل العذاب الأدنى كل تيتي تعرج المتمس مادام الاتفاق مادام ولد من بريد ومن يعرض عن ذكر ربه نسكه عذابا صعدا يجور العذاب يتصاعد دوغريس يجور يعني في أي لحظة أجدون خلاص رب العالمين يوقف عنه العذاب خاطر ربي قال وإذ تأذن ربكم ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. بتنجح قاع ولدوي رب العالمين يصعد أقدر قاع معه مني ولا غس أدي فهمي منس وختنا الدس الضربة القاصمة وختنا الدس عذاب الهلاك وختنا الدس تمتنتيا خلاص يا أختني بلاد ما أدعي التوبة أدعي السفر طبعا لن تقبل توبته. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال تقبل توبة العبد ما لم يغرغر مادام حدو ليه ديال الغرغرة نغول يرقي بلا ما يرن قيام الساعة قاع زد غادي يجي ميتو صحبت يغرغر يا اسمه تمتنت يرقب ملك الموت نقطو قاص دميت لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. صدقت مفقدني بملاحظة يعني بالنسبة لموت فرعون في قضية تسمى قحد يعني بشي قريب موت انت يتشاهد داني كل نفهم نفقه قد بقصة فرعون ونتنجم إخوان الكرام أن نحكم قاع فوسي يموت انت قال لا إله إلا الله نحكم بلي لزوجنت سمعتوني قحد يتمتت يحتضر يردد لفظة الشهادة ليس بالضرورة وجي بالضرورة لزوجنت وإنما ممكن النت في تلك اللحظات النت تترارم كما قالها فرعون النت وجه تني كانت الكاميرا وقتني على فرض ولا كاميرا وقتني كانت كاميرا قاعد كناس يصير قاعد يموت يتشهد بس هل ربي راضى غس لا طبعا هو من المسخوطين النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب يعني ربي سبحانه وتعالى أكيد أنه ولا راضي غس ومن قاعد تسير تتشهد يمارو مش يقال 50-50 ممكن يقارت مخلصا سولسي يتعشى السيس حقيقة كان يعيش بلا إله إلا الله يعني كان يطبقها في حياته وشعريته ممكن النت تترارم النت تسمى رب العالمين يزير تزير خاطر السن بتلان ولا تحدوا لي السن داخلية نحد ونسين يعني أسرار العباد الله أعلم يعني قحد ولو كان مؤمن سواء ولو كان بدي قحد كافر ونسي ولا بدي قحد مؤمن يقول يا رب العالمين ولو كان ترقب تتشهد يتم تتشهد وتنجم تحكمت خاطر هامي ربي يحكي لك الحالة في القرآن الكريم يموت انت يتشهد ولكنه مسخوط عليه ولكنه مغضوب عليه وإلى عذاب اسم العذاب الآخرة والعياذ بالله. إذا نطلب ربي سبحانه وتعالى أغني فقه في هذه الآيات وأن يبعد عنا مصير الظالمين وأن يبعد عنا عاقبة المفسدين. أنطلب ربي أغني توفى وهو راض عنا أغني سعش حياة طيبة قبل ذلك وأن يبعد عنا المصائب
ما ظهر منها أو ما بطن. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.